السلام عليكم الأصدقاء، معكم حسن من زيك زون. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش سبسكرايب، جيم، بارطاجيو مع صحابكم. نبداو على بركة الله. دونك لا ديرنيير فوا درنا لي زوبيراسيون سبيسيفيك ديال دونك هادوك الريستريكسيون و البروجيكسيون. دابا غنشوفو لي جوانتور. دونك بقى لنا دابا لي جوانتور وبقى لنا البارتي ديال ديفيزيون. دونك بالنسبة لي جوانتور on va les voir maintenant. Donc, par définition, les jointures, c'est quoi? Donc, la jointure de deux relations R1 et R2 est une relation R3 dont les inaplites sont obtenues en concaténant les inaplites de R1 avec ceux de R2 et en ne gardant que ceux qui vérifient la condition de liaison. Bon, نعاودو نشرح هادشي مزيان. دونك بالنسبه لهاد لي جوانتور راه هما بينير. اوكي، دونك خاصك دو ريلاسيون ولا بون فوالا خاصنا دو ريلاسيون. ضروري يكون عندنا دو ريلاسيون باش نخدمو بواحد سميتو بواحد نديرو واحد جوانتور. فوالا دونك تعطيني واحد الريلاسيون اخرى، دونك ريلاسيون ريزولطا دون لي زين ابليت. هادوك لي زين ابليت ديالها c'est de la concaténation des inaplites du R1 avec R2 en ne gardant que ceux qui vérifient la condition de liaison. Ok, donc هذوك اللي غنديرو لهم la concaténation هذوك les inaplites نتاع R1 plus les inaplites نتاع R2 خصهم يفيريفيو واحد الكونديسيون قبل ما نديرو لهم الليزون. اوكي، نديرو لهم الكونكاتيناسيون، يعني غيكون عندك لي زاتريبيو هنا ولي زاتريبيو ديال الاخرى غتزيدهم ici. دونك غتزيدهم على هادي دير لهم كونكاتيناسيون باش يعطيوك ان اوتر شيما. اوكي، دونك مي il faut satisfaire واحد ليزون باش اننا ناخذ هادوك لي زين ابليت. دونك on va voir هادشي en détail après باش يبان مزيان. دونك بالنسبه للنوتاسيون في هذيك الالجبريك، هذيك النوتاسيون الجبريك ولا اللونغاج الجبريك تدير سوا لو فوا كوم سا برودوي كارتيزيان تزيد عليه واحد الكونديسيون باسكو سي سا الجوانتور. الجوانتور هي واحد برودوي كارتيزيان بلس ريستريكسيون. دونك ريستريكسيون هي بحال الا حطيتي هنا واحد ار، هادي غتعطيك ار برودوي كارتيزيان، هاد الار غنطبقو عليها ابري واحد ريستريكسيون. اوكي، دونك بون ولا غنديرو هاد الجوين، نديرو جوين ار 1 ار 2. دونك بالنسبه لهنا النوتاسيون ما تيكونش فيها كونديسيون. دونك ايسي هادي اللي سي نديرو هادي باسكو هي تعطيني هاد لا بوسيبيليتي نديرو الكونديسيون في هاد البارتي. اوكي، دونك هي تنحطو برودوي كارتيزيان وتنديروه بحال هذيك ريستريكسيون. اوكي، دونك سي سا بالنسبه لهاد لي جوانتور دو R1 افيك R2 سويفون لو كريتير كونديسيون. اوكي، توجور تيكون عندنا سويفون واحد الكونديسيون. دونك سي بور سا il faut choisir هاد لا نوتاسيون سي. دونك هاد لو شيما ديال لا ريلاسيون ريزولطا de la jointure et la concaténation. Ok, comme ici, on a le schéma ديال R1 وتنزيدو عليها schéma ديال R2. Donc, تعطينا واحد الكونكاتيناسيون دي schéma des opérations des opérants. Donc, هادوك les deux opérants تاخدهم هادوك les deux relations تدير سميتو تدير هادوك les attributs الاولى ديال الفونكسيون ديال البروميير relation تزيد عليهم les attributs ديال deuxième relation. Bien, j'ai dit que la relation résulte. Ok, donc voilà. Donc s'il y a des attributs du même nom, il faut les renommer. Maintenant, il a قيتي هنا مثلا هادو ديال R1. ok, وهنا هادو ديال R2. إلا لقيتي واحد لاتريبيو، هاد لاتريبيو مثلا الاول مع هاد لاتريبيو الاول ديال هادي لقيتيهم بحال عندهم لي ميم نوم، خصك دير رونومي. دير رونومي ديال هذا باغ اكزومبل وتخلي هذا كيما كان. Voilà, donc les inaplites du R1, donc avec la résultat, sont tous les couples, donc tous les couples U1, U2, d'un inapplite du R1 avec un inapplite du R2 qui satisfont la condition. Donc les couples U1, les inaplites, c'est-à-dire le premier, ou les inaplites l'autre. تيكونوا في الدوزيام غولاسيون. ملي نجمعهم تيعطينا واحد ان ابليت. اوكي، واحد الكوبلاج
un autre in applet, c'est-à-dire in applet résultat. هاد الان applet خصها تكون الكوبلاج ديال هادوك اللي كاينين في R1 و R2 satisfaisant la condition. OK qui satisfont la condition. C'est-à-dire خصك يكون عندك داك الكونديسيون vérifiée. Donc quand je vois chez bien sûr donc avec un exemple باش يبان مزيان. Donc كيفاش تيكون ديك الكونديسيون كيفاش نديرو الاكسبرسيون ديال الكونديسيون. Donc بالنسبه لهاديك لا جوانتور دو دو relation R1 et R2 le produit c'est le produit cartésien qui قلت لكم déjà plus واحد la restriction. OK donc c'est des produits cartésiens de deux relations suivies d'une restriction. OK donc on a des produits cartésiens mais اللي غادير هاد البرودوي cartésien غاديك واحد الريلاسيون R وهاد الريلاسيون غادير عليها هاد restriction تاخذني هاد الكونديسيون اللي هنا. OK une condition. Donc بالنسبه لا condition de liaison doit être du type خص يكون عندك un attribut سميتو opération attribut. donc ici بالنسبه للاتريبut هاد الاتريبut خصو يكون في البروميير ريلاسيون c'est-à-dire avec R1 وبالنسبه للدوزيام attribut خصو يكون في R2 وعندنا بالنسبه لهادي سي ان اوبيراتور دو كومباريزون. هذا سي ان اوبيراتور دو كومباريزون باش غنديرو كومباريزون. اوكي سوا غيكون ايغاليتي ولا انيغاليتي c'est-à-dire غتدير هكا ولا دير ديفيرون. دونك بالنسبه لهاد الجوانتور سي لوبوزي نتاع هذيك النورماليزاسيون ديك التيوري دو نورماليزاسيون اللي مازال ما شافش هذوك لي فورم نورمال. دونك هنا لا فيديو غيطلع لكم اللين ديالو. دونك بالنسبه للنورماليزاسيون تنديرو واحد الريلاسيون نورماليزي c'est-à-dire تحترم هذوك لي فورم نورمال. دونك بالنسبه للنورماليزاسيون تعطيك ديكومبوزيسيون تديكومبوزي يعني عندك واحد الريلاسيون نون نورماليزي تقدر تعطيك دو ريلاسيون ولا 3. مي بالنسبه للجوانتور تيكون عندنا دو ريلاسيون وكنديرو لهم جوانتور باش يعطيونا اون سول relation. Donc, c'est de recomposer. هذه décomposer, هذه recomposer. Donc, بالنسبة للجوانتور والnormalisation, c'est deux choses opposées, ok? Donc, بالنسبة للجوانتور, il permet de composer deux relations à l'aide d'un critère de liaison, ok? Donc, on va composer deux relations à l'aide d'un critère de liaison, c'est-à-dire avec les conditions. Donc, deux relations plus une condition de liaison. Donc, par exemple, là, on a une relation, là, on a le schéma ABC, ou on a encore une relation, c'est-à-dire, on va dire liaison. Donc, on dire l'opération plus la condition. Comme condition, soit entre attributs. Donc, on dire là entre attributs. C'est entre attributs. C'est le jointeur. Donc, on a R1.c. On a l'attribut واش تيساوي R2.1. اوكي خصنا توجور بور شاك ليني خصنا نشوفو هنا. دونك ناخدو هاد 10 نشوفو نقلبو ايسي واش كاينه 10. اوكي الا كاينه 10 اون فوا فير لا كونكاتيناسيون ديال هادشي مع هادشي. اوكي دونك نشوفو عاوتاني دونك نلقاو 10 ما لقيناه. دونك هادي غنلقاو 10 دونك غنكونكاتينيو مع هذا. دونك نمشيو نمشيو ل 20 غنكونكاتينيو هذا مع هذا وهذا مع هذا ويعطينا 1 2 3 4 ليني بالنسبه لهذا. اوكي تشوفوا ici تنديرو كونكاتيناسيون يعني تنهزو هادشي تنجمعوه مع هذا. دونك سي سا لا كونكاتيناسيون سي دو كومبوزي تعطينا واحد الشيما. دونك الا درنا ici هذه هي ار دونك سي سا ار ديالنا فيها 1 2 3 4 5 سميتو. دونك غدير هذيك اونتر بارونتيز هادو هما لي اتريبي ديالها. دونك وهنا كما تشوفوا بيان سور هذا سي ايكال ا سا. دونك الا درتي دابا غونومي ممكن تحيد هذا مثلا وتخلي غير هذا ودير غونومي بقى عندك غير باش حيت هذا الشيء سي ايدونتيك. دونك اون جينيرال سي سا لا جوانتور. دونك تشوف تيكون عندك برودوي كارتيزيان باسكو تدير هذا مع هذا هذا مع هذا هذا مع هذا وتشوف ابري واش هاد لي دو سون ايغو. عندك 10 10 هذاك اللي عندك 10 10 هو اللي تتاخذ. اوكي هذوك اللي هذا تتمشي حتى لهذا عاوتاني تدير لا ميم شوز برودوي كارتيزيان مع هذا مع هذا وتشوف سميتو تشوف اللي عنده 10 تتاخذ واهم. دونك سي سا بالنسبه لهاد ليكزامبل.
Donc, on a encore jointure naturelle. C'est pas le jointure naturel, c'est quoi jointure naturelle? Donc, jointure, c'est une jointure ou l'opérateur de comparaison et l'égalité. Ok? C'est pas avec l'opérateur de comparaison, donc c'est l'égalité. C'est qu'on a avec l'égalité avec les conditions. Donc, dans le résultat, on fusionne les deux colonnes dont les valeurs sont égales. Donc, il y a deux qui me comme déjà. d'abord, c'est une jointure naturelle parce qu'on a égalité. وخصنا بالنسبه لهذا صافي نحيدو واحد فيهم ونخليو غير هو. OK? Parce qu'on va fusionner. Donc, par exemple, بالنسبه لهذا غنديرو دي روكيت على هذا الشيما de base de données. عندنا هذا الشيما de base de données جمعنا فيها les schémas des relations. OK? Donc, on va faire la requête à la hado. La requête, c'est donner pour chaque vente la référence du produit, sa désignation, son prix, le numéro du client, la date et la quantité. Donc, pour chaque vente, un table. Donc, la référence de produit, la référence de produit, c'est table. OK? Sa désignation, c'est attribut. Son prix, c'est attribut. Son numéro du client, c'est attribut. La date et la qualité vendue. La quantité vendue. Ce sont des attributs. Ce sont des attributs. On a les tables. On a deux tables. Donc, on a le jointeur entre les deux. On a le jointeur. Donc, pour faire la jointeur, comme tu vois déjà, on a le tableau, on a le jointeur. Donc, on a la colonne ou l'attribut. اللي غيكونوا فيها دي فالور ايدونتيك. دونك كما تنشوفوا بالنسبه لهاد ليدونتيتي ولا الاي دي برودوي راه سي ان كلي ايترونجير بالنسبه لهنا وبالنسبه لهنا سي ان كلي بريمير. دونك هاد لي كلي ايترونجير كيعاونونا باش نديروا سميتو في لي جوانتور. ملي نبغيو نديروا لي جوانتور تيكونوا تري انتريسون. داكشي علاش دونك بالنسبه لهاد الباز دو دوني ريلاسيونيل تتكون بيرفورمون بالنسبه لهاد الشيء ملي تبغي تجمع دو تابلو. Donc, maintenant, la table, cette relation. Donc, ici, c'est clé première, là, c'est clé étrangère. Donc, les valeurs ici, donc, je vois l'égalité, on dit le jointeur. Donc, avec les conditions, il y a les deux attributs. Donc, on dit vente produit. Donc, comme tu vois ici, vente as V. C'est-à-dire, vente comme V. C'est renommé. بدلت السميه ديال الفونت وخديت غير في باش نسامبليفي هنا ما نكتبش فونت. اوكي تنديرو از باش نكتب غير في وبالنسبه للبرودوي حتى هو تنديرو از بي باش نكتب غير بي هنا. دونك هاد لاتريبيو في بوان اي دي برودوي راه هذا. اوكي وبالنسبه لهاد بي بوان اي دي راه هذا. اوكي تنشوفوا خصنا ملي نديرو داك البرودوي كارتيزيان ونبغيو نديرو لا ريستريكسيون هاد قلنا غنديرو برودوي كارتيزيان دو سا اي سا اي ابري غنديرو واحد ريستريكسيون. دونك تناخدو خاص هاد الفالور تكون بحال هادي باش ناخدو هاد لا لين ونجمعوه مع هاد لا لين. اوكي دونك سي سا سكون فوا فير وغيعطينا هاد لا طابل. باغ اكزومبل هاد الاول سي خدينا هذا درنا لو برودوي كارتيزيان مع هادو بجوج. دونك يعني درنا الكوبلاج مع هذا ودرنا ابري ريستريكسيون. دونك شفنا واش عندنا بي ايسي وهنا بي. دونك وي خديناه. دونك بالنسبه لهذا الاخر ما خديناش باسكو عندنا بي وعندنا كيو. وغنمشيو عاوتاني للدوزيام. دونك يكريك نديرو البرودوي كارتيزيان غناخدو هذا اللي فيه كيو باسكو عندنا كيو. دونك ناخدو الدوزيام نحطوه هنا نمشيو لهاد الديرنيي بي ناخدوه مع هذا. اوكي ها هو. دونك سي سا سميتو جوانتور. وهنا جوانتور ناتوريل باسكو ديجا قلنا لكم بلي سي ليغاليتي. اوكي اللي يكون عندك ليغاليتي تكون جوانتور ناتوريل. وعندنا لوتو جوانتور. شنو هي لوتو جوانتور؟ هي ملي تكون عندك لي ريلاسيون تدير هذوك لي دو ريلاسيون هذيك R1 و دونك تدير هذيك R1 هي R نيت و R2 هي R. اوكي ملي غدير جوانتور ديال دونك هذه هي بحال هذه سي ميم ريلاسيون. دونك c'est-à-dire relation par élément, jointure d'une relation par élément. Donc, jointure, auto-jointure. Donc, quels sont les noms des clients qui habitent? Par exemple, là, les clients, la relation des clients, quels sont les noms des clients qui habitent la même vie que John? Donc, par exemple, il y a la relation d'hier.
des clients في هاد les trois attributs قال لك شنو هما les clients qui habitent la même ville que John يعني qui habitent Nice. دونك هنا خصك تاخد نيت هاد الكليون دير از سي 1 باش دير سميتو غونومي ودير هادي از سي 2. دونك هادي سي ميم ريلاسيون مي درنا ايسي واحد الكوبي سي 1 ودرنا واحد الكوبي سي 2. اوكي دونك ودرنا جوانتور اوتو جوانتور هنا غنديرو اتريبيو باسكو هاد لاتريبيو نيت سي واحد في سي واحد في دونك خص في في دونك ناخدو هذا مع هذا وغنديرو لهم جوانتور. دونك خاص نيس مع نيس باش نديرو هذيك ليغاليتي. دونك نديرو ناخدو هاد لا لين نجمع مع هاد لا لين نمشيو هاد لا لين اونكور نجمع مع هاد لا لين مي ايسي عندنا باري وعندنا نيس دونك ما غناخدوش نمشيو هاد لا لين عاوتاني نجمع مع هاد لا لين دونك نيس نيس دونك غناخدو ونديرو لا ميم شوز بالنسبه للدوزيام لين وبالنسبه للتروازيام لين. دونك وغيعطينا هاد سميتو هاد لا طاب. دونك هنا دابا درنا لا بروميير اوبيراسيون اللي هي سميتو درنا لا جوانتور ديال لي دو طابل لو دو جوانتور. اوكي عطانا دابا هذا باش نجاوبو على هاد الكيسيون راه قال لك هو باغي غير لي نوم. اوكي دابا خصك تاخد غير لي نوم. اوكي تاخد غير لي نوم هنا. اوكي اللي عندهم جون ايسي. اوكي باسكو خصو يكون بحال مع جون في الميم في. دونك خصك تاخد هاد لي نوم تخليه هادو مي يكون عندك الكونديسيون يكون هاد سي 1 سي 2 تيساوي جون باسكو بغيت هادوك لي كليون كي هابيت لا ميم في كو جون. دونك يعني هنا هاد جون لا ميم في كو جون هاد جون راه سي اون كونديسيون. اوكي دونك خصني دابا داك الكونديسيون وبالنسبه لهاد لي نوم راه سي اون بروجيكسيون. اوكي هذيك الديكوباج فيرتيكال. دونك غنمشيو نشوفوها. دونك فوالا دابا غنديرو ديكوباج غندير ريستريكسيون هذاك باش نديرو كونديسيون ملي يكون عندك كونديسيون راه ريستريكسيون. دونك خصني ناخد دابا غير جون. اوكي ها غنديرو ريستريكسيون راه جمعنا بزاف د لي زوبيراسيون باش نجاوبو على ديك الكيسيون. دونك غنديرو ريستريكسيون تعطينا واحد لا ريلاسيون دو. دونك دابا غناخدو غير هادوك اللي عندهم جون هنا. دونك يعني هذا وهذا. دونك ملي غيعطينا هادو غنمشيو دابا ناخدو ici باسكو هنا جون جون. دونك هذا اللي بغينا حنا هذا. دابا غنديرو دابا بروجيكسيون. دونك تنديرو بروجيكسيون على هاد لا كولوم ولا هاد لا تريبي وتعطينا الريبونس. Quels sont les clients qui habitent les nombres des clients qui habitent la même ville que John وهما Smith et John lui-même. Donc يعني غناخدو غير سميت نيت باسكو ديجا جون سي lui-même. اوكي دونك كما تشوفوا ici جمعنا درنا هادي درنا لا بروميير شوز باش نجاوبو على هاد الكيستيون ولا هاد الريكيت درنا جوانتور ابري درنا ريستريكسيون عطاتنا هادشي وفي لا فان درنا بروجيكسيون. اوكي دونك سي سا سميتو لامبورطونس تاع لي جوانتور. دونك سي سا بالنسبه لهاد لا فيديو ديالي. دونك كنا في بور لي جوانتور. دونك ما تبخلوش علينا بواحد الجيم سبسكرايب و بارطاجيو مع صحابكم. في الفيديو الجاي نشوفوا لا ديفيزيون و لي ريست نتاع هاد البارتي.